عربية ما يعلم بها إلا المولى ويخلق ما لا تعلمون. حاجة كده تحطها في النيش عندك، حاجة ممنوع اللمس، يعني الباب منها يجوز 4، لا ومش بعيد ده يطلق 8. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. مساء الخير. ايه دي القيمة بتاعتها عند المولى، دي تعمل لها 40 مليون. بص 20 شوال فلوس، 20 شوال فلوس. تبص العربية عاملة ازاي، بسم الله ما شاء الله.